بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، مع الحلقة الثانية من قصة عيسى عليه السلام. في سورة مريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، كاف هاء عين صاد، ذكر رحمة ربك عبده زكريا. يعني ايه ذكر رحمة ربك عبده زكريا؟ يعني قصة زكريا عليه السلام فيها ذكر لرحمة الله سبحانه وتعالى. وهنا الحق سبحانه وتعالى قال لك عبده زكريا ليقول لك أن عبودية زكريا لله كانت سببا في تنزل رحمات الله سبحانه وتعالى عليه، وأن العبودية لله أنت المستفيد منها وشيء في صالحك، بعكس العبودية للبشر. العبودية للبشر السيد هو الذي يأخذ خير عبده، أما العبودية لله فأنت الذي تأخذ خير سيدك. عشان دي كده دايما يقول لك إيه؟ العبودية لله شرف، ما طبعا شرف، لأنك تعبد الله وأنت الذي تأخذ خيره. إذ نادى ربه نداء خفيا. كلمة نادى تبين لك أن دعاء زكريا كان بتضرع وابتهال وإلحاح على الحق سبحانه وتعالى. كلمة خفية لأن كان دعاءه بإخلاص لله سبحانه وتعالى. إذا هذه الآية الكريمة الحق سبحانه وتعالى يدلك على حيثيتين من حيثيات إجابة الدعاء، أنك عندما تدعو بتضرع وابتهال وإلحاح في الدعاء، وتكون شديد الإخلاص في دعائك. رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا. العظم هو أصلب جزء من أجزاء الجسم، فإذا قال وهن العظم فغيره من أجزاء الجسم من باب أولى. واشتعل الرأس شيبا يعني انتشر المشيب في رأسي وفي شعري كما ينتشر النار في الهشيم. ولم أكن بدعائك ربي شقيا، يعني أنا يا رب مستجاب الدعوة عندك، فكما عودتني يا رب على إجابة دعائي من قبل فكنت لست شقيا، كنت سعيدا بإجابة دعائي، فلا تخيب رجائي فيك في هذه المرة. ثم يقول زكريا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقر فهب لي من لدنك وليا. زكريا يقول في دعائه يا رب أنا لا أطلب الولد من حيث أنه زينة الحياة الدنيا، ولا لأشبع غريزة الأبوة في قلبي، ولكنه يطلب الولد لأنه يريد من يحمل منهجه في الحياة من بعده. قال لك وإني خفت الموالي. الموالي هو أبناء عمومته اللي هم المفترض أن هم يرثوا الأمر من بعده. قال لك خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقر. إذا زكريا عليه السلام رأى من سلوكياتهم في الحياة أنهم غير مؤهلين لهذا الأمر، غير مؤهلين للنهوض بهذا الأمر، غير مؤهلين بحمل منهجه في الحياة، ولذلك قال خفت الموالي من ورائي فهب لي من لدنك وليا، أريد منك يا رب ذرية تحمل هذا المنهج. ثم قال يرثني ويرث من آل يعقوب، يعني هذه الذرية هذا الولد يكون نبيا يرث النبوة مني ومن آبائه. واجعله ربي رضيا، يعني مرضيا عنه يا رب، اجعله يا رب مرضيا عنه، فأنت ترضى عنه ويرضى عنه الخلق فتحبه يا رب ويحبه الناس. انظر في سورة الأنبياء يقول الحق سبحانه وتعالى وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. الحق سبحانه وتعالى قال فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه، يعني أصبحت تلد بعد أن كانت لا تلد، أصبحت تنجب بعد أن كانت لا تنجب. وليس عيبا في المرأة على الإطلاق أن تكون لا تلد أو لا تنجب، كما أنه ليس عيبا عند الرجل أنه لا ينجب. ثم ذكر الله سبحانه وتعالى حيثيات إجابة دعاء زكريا. قال إنهم كانوا يسارعون في الخيرات، يعني لا يجدون بابا من أبواب الخير إلا بادروا إليه. فكل من ابتلي بعدم الإنجاب عليه أولا أن يكثر من عمل الخير. قال لك ويدعوننا رغبا ورهبا، رغبا فيما عندنا ورهبا ممن عندنا. يبقى ثاني حيثية من حيثيات إجابة الدعاء الإكثار والإلحاح والدعاء بتضرع وابتهال. ثم قال وكانوا لنا خاشعين. يعني إيه كانوا لنا خاشعين؟ يعني كانوا لنا خاضعين، كانوا لنا خاضعين، خاضعين لله سبحانه وتعالى، عندهم الرضا بما كتبه الله عليهم من عدم الإنجاب،
مطمئنين إلى مقادير الخالق في الخلق، عندهم اليقين بأن اختيار الله سبحانه وتعالى هو الأفضل لهم ولغيرهم. ولذلك أنت تقرأ أو تسمع أحيانا قصة امرأة خطفت طفل من أمه لأنها لا تنجب. يعني هذه المرأة لا شك أن قلبها قد امتلأ بالحقد والكراهية على كل امرأة تحمل طفل. واحدة تأخر بها سن الزواج تحقد على كل فتاة تتزوج، أم تأخر زواج ابنتها تحقد على كل أم تزوجت ابنتها. يعني هذه كلها من علامات السخط وعدم الرضا على الحق سبحانه وتعالى. ولا يرفع قضاء ولا يرفع ابتلاء حتى ترضى بالقضاء. يعني لا يرفع بلاء حتى ترضى بالقضاء. يعني الحق سبحانه وتعالى قد يؤخر عليك رفع البلاء في انتظار أن ترضى بقضائه تعالى. الحق سبحانه وتعالى قد يؤخر عليك رفع البلاء حتى ترضى بقدره. ليه؟ لأن الحق سبحانه وتعالى لو رفع البلاء قبل أن ترضى بقضائه تعالى تكون قد فشلت في الاختبار. والحق سبحانه وتعالى لا يريدك أن تفشل في هذا الاختبار. يعني تخيل معي أن طالب في امتحان، مدة الامتحان ساعتين، بعد ساعتين جه المراقب ياخد الورقة لقى الورقة بيض، قال له يا ابني أنا هديك ساعة أو ساعتين كمان. الآن يشكر هذا المراقب؟ مش هيقول له أنت عملت لي فيك، عملت لي يعني جميلة عمري. ولله المثل الأعلى. الحق سبحانه وتعالى لا يريدك أن تفشل في الاختبار. لو رفع عنك البلاء قبل أن ترضى بقضائه تكون قد فشلت في الاختبار. ولذلك يؤخر عليك رفع البلاء حتى ترضى وتنجح في هذا الابتلاء. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. في آية أخرى فنادته الملائكة جاءه النداء إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. يعني سميا يعني لم يسمى أحد من قبله بهذا الاسم. معنى آخر للسمية لم نجعل له مثيلا، ملوش مثيل. يعني هذا النبي يحيى بن زكريا عليهما السلام ليس له مثيل في الطاعة والعبادة وتقوى الله سبحانه وتعالى. وهنعرف الكلام ده عندما نتحدث عن قصة زكريا عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. طيب أنت عندما تسمي ابنك أي اسم فأنت تتمنى أن يتحقق الاسم في المسمى، أو تتفائل على الأقل أن يتحقق الاسم في المسمى. إزاي؟ يعني واحد مثلا سمى ابنه سعيد، هو يتمنى أن يكون ابنه سعيد. واحد سمى ابنه صالح يتمنى أن يكون ابنه صالحا. واحد سمى بنته حنان ويتمنى أن تتحلى أو تتصف هذه الطفلة بهذا الاسم، يقول لك عشان تبقى حنين على أبوها وأمها. ولكن ليس شرطا أن يتحقق الاسم في المسمى، مش شرط أن يأتي الاسم على المسمى. ممكن واحد يسمى ابنه كريم وما يطلعش كريم، يطلع بخيل. واحدة اسمها راضية وقاعدة طول النهار تشتكي، يبقى لم يتحقق الاسم في المسمى لأن هناك قوة أخرى تتحكم في الأمر. ولكن عندما يسمي الله سبحانه وتعالى الاسم فلا بد أن يتحقق الاسم في المسمى، لا بد أن يأتي الاسم على المسمى. إذا الحق سبحانه وتعالى عندما يسمي الرسول صلى الله عليه وسلم محمد أو أحمد أو محمود فلا بد أن يتحقق الاسم في المسمى. لا بد أن يكون الرسول صلى الله عليه وسلم محمودا في الأرض محمودا في السماء. الحق سبحانه وتعالى عندما يسمي ابن زكريا بيحيى فلا بد أن يتحقق هذا الاسم في المسمى. كلمة يحيى يعني إيه؟ الحياة ضد الموت. طب هو في مخلوق ما بيموتش؟ قال لك أيوة، المخلوق الوحيد الذي لا يموت هو الشهيد. قال تعالى أحياء عند ربهم يرزقون. لذلك علم زكريا قبل أن يولد ابنه، بل قبل أن يخلق جنينا في بطن أمه، أنه سيكون شهيدا لله سبحانه وتعالى. وهذا ما تحقق فعلا، وسنعلمه عندما نتحدث عن قصة زكريا عليه السلام إن شاء الله تعالى. نلتقي في الحلقة القادمة إن شاء الله تعالى ونستكمل قصة عيسى عليه السلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.